يابا حبايب قلبي، طبعا التسهيل من الله، راجع وراح اشوفكم مكان راح اوديكم عليه، كلكم تحبون تشوفونه، كلكم تريد تروحوا له ان شاء الله، وان شاء الله تروحوا له كلكم. وابقوا وياي وشوفوا وين راح اوديكم وانا راجع ان شاء الله. وابقوا وياي وتحياتي لكم وباوعوا. صلى الله على محمد وآل محمد. حبايب، من قبر الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، حبيت اصور لكم الفيديو هذا لان اني، اعوذ من كلمة اني، يعني حبيت اصور لكم مكة المكرمة واسوي لكم اياها مفاجأة، بس جاني خبر الحادث مال والدي بالطريق. طبعا من اجيت وصارت لي شوية صدمة بعد ما صورت ونشرت، فالحمد لله والشكر عدت على خير وان شاء الله بصحة وسلامة. شوية هسه صار زين الحمد لله. طبعا هو سوى حادث بالسيارة الصغيرة وفدوة الحمد لله. شفتوا انا نشرت لكم الفيديو طبعا مال السيارة مالته، الف الحمد لله والشكر من طلع من عندها، يعني ما صدقنا من طلع، الف الحمد لله والشكر. واريد ربي ان شاء الله يشافيه ويعوده بالسلامة، وان شاء الله بحق رسول الله ان شاء الله يوم الكم تجون تعمرون وتحجون بحق الحبيب محمد. وانا طبعا حبيت اصور لكم هاي، بس قلت لكم من ورا هاي ما صورت هواي والله العظيم. ودعونا لوالدي بالشفاء، وان شاء الله يوم لكم للزيارة والحجة بحق الحبيب محمد. ابو علي، ابو علي، طبعا جيت انا صاحبي ابو علي، وان شاء الله الله يتقبل من عندنا الزيارة. تحياتي لكم حبايب قلبي، موفقين ان شاء الله للجميع.